ابلع. Ladies and gentlemen، مقطعنا اليوم يا شباب رح نلعب بأسلحة المطورة فقط ب Free Fire. بعدين مثل ما انتم شايفين عنا هون الأسلحة المتواجدة يا جدك. ليك يا طيبين، الله يستر مشينا للمتحدي، ما اعرف ما بلش ادخل بالحيطان. المهم عايز جملة مفيدة. يلا ندخل على ال game وجنوا نطوا. اللي فهم علي يكتب بالتعليقات. يلا المحاولة رقم 777 من 188. الله يستر. peek عليكم كيكو في السكورة بوسط ال peek. الله يستر. يلا هالمرة booyah. هالمرة booyah man. ان شاء الله بربي. يلا بدنا شي سلاح مطور، شي سلاح مطور معلم. السلام عليكم. مطور، تعال نطور بشريك. شوف هون في هون، شوف هون، شوف هون. شو هذا؟ ما في سلاح. يلا يا زلمة. يلا مع ما مشيوه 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 مشيوه. هاي سلاح مطور، هذا سلاح صغير يعني ما ما يعني ما ما. M4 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 M4. هاتيك. لا welcome جوجا قرد القرد. حبيبي والله امزح. يلا ما يستحي البعد. شو في الوضع؟ بدمك نسيت دمي. في ناس بكل مكان. ها الله يستر بس. في سلاح من قرب. الو سلاح من قرب ابو شوي. ايش في هون؟ يا جدك كيف عايش؟ ما اعرف كيف عايش انا. انا ما اعرف كيف عايش، كيف عشت؟ كيف متت؟ ما اعرف. هذا السلاح ها MP5 كفو معلم. هلو لا بال AK والله زمان ما نزعمنا بال AK معلم. اجوا اجوا اجوا. وين بني ادمين؟ ايوه بدمك عليكو كيكو. في واحد اسمع صوت. Killing spree. يسار يا قرد. هذا نفسه يمكن نفسه. اشتري scope 4. ابلع. Killing spree. بدمك عليكم. دنيا خربانة برا، دنيا خربانة يا شباب. Killing spree. يلا بسرعة بعد شوي. Killing spree. الله يستر بس. كيف واحد ثاني؟ هذا غيره نفسه ده شوي. Killing spree. Killing spree. تستهبل انت، تستهبل، ما تخاف الله ربك وجع. اقعد. Killing spree. صاير طيارة انا يا جدك. مات موت. هبلة لا لا لا، ايش في هون؟ Killing spree. اقعد. ايش هذا؟ ما يموت معلم؟ دم حلوف هذا. لا موت يا اول، موت موت والله جبته. حسيت هذا موت موت موت. فاصل معلم، فاصل الشبكة عنده. حبيبي السلام عليكم، كده راح بس Killing في اللوبي بعد شوي، راح اجيك بعد شوي. Killing spree. اقعد. Killing هذا وين؟ يا الله عليكم. بلوز. اوف يا جدك.